وقت اللي رحنا على النضال كنا تلاميذ جامعة. هيدي الصورة هون على الحيط بقصر بعبدة قبل 13 تشرين بأقل من شهر. هذا العماد عون وهذا أنا. نحن كنا تلاميذ جامعة، كنا عم نفتش عن مقعد، كنا عم نشتغل لشو؟ لنيابي، لوزارة، لمعاش مثل ما حدا قال. أنا هون تحدد موقفي وتحاكي الرأي العام، لكن أنا هون تقول نحن تيار وطني سياسي ولد من رحم المعاناة، التقينا على واجب تحريره وتغييره وإصلاحه بقيادة قائد ملهم ألهمنا فألزمنا، لكن في نظام ولكن في حزب ولكن في مناصب ولكن في دكتله بيوزع اتهامات. الإنسان بيلتزم بنهج، يلتزم بمبادئ. المرحلة الراهنة اللي عم نمر فيها تتطلب لم الشمل والحفاظ على دور التيار ووحدته وتقله النيابي، وهيدا بعتبره أنا مؤتمن على هالشيء. تاريخي وممارستي الوطنية والحزبية تشهد على هالشيء. ما حدا طلع من التيار هيك يعني، ما طلعوا إراديا يعني، أكان فصلا أو استقالة. هودي الزملاء أنا على علم إنه أبدوا رغبتهم بأكثر من مجال وبأكثر من مرحلة، وخاصة بالمرحلة الأخيرة قبل فصلهم إنهم يبقوا بالتيار وما بدهم ينفصلوا. نحن ربينا على الوطنية وعشقنا الوطنية وشربنا وطنية ونفينا بوطنية وانسجنا بوطنية. إذا اختلفنا بالرأي وحاولنا بحوار إنه نحكي مع بعضنا ونرجع نوصل لتفاهم مشترك من دون ما نزغزغ نوايانا، تطلع كل هيدي الاشياء. لا مش هيدا. نحن اليوم الناشطين والعونيين، وانا حتى بقول المسيحيين واللبنانيين، ما حدا بده شرذمه الا مين؟ الا اللي هو عدونا. من المعيب الحكي عن زملاء بهالشكل بخانه المؤامرات والتخوين. انا ماني طارق على هول المبادرات للشباب هلا اللي طالعين جديد، ولا عندي اجندات لا شخصيه ولا بعرف صف حسابات مع حدا. أجندتي الوحيدة إني صاحب فكر وطني سياسي ومسيحي.